حسن. مرحبا خويا عثمان. اش كاين اليوم عاوتاني؟ ديما اوداود، ديما الهميزات. ها انت خويا عثمان، عندنا شي بياسات غادي نديرو فيهم 550 درهم، ياك؟ هي الاولى هاد المضمه هادي، ها مضمه ب 550 درهم، ياك؟ ها هي اللي بغاها يتواصل معنا، ياك؟ عند هذيك اخويا عثمان قرب بين ليهم مزيان، هذا تا هو ب 550 درهم للغرام، ياك؟ ها انت كاين هاد ال bracelet تا هو بلدي ب 550 درهم للغرام، كاين هاد الخاتم، كاين هادو ب 550 درهم للغرام. وطبيعة الحال كاين هاد الساعة عاوتاني، ولكن هادي ماشي ب 550، هادي كل حاجة والثمن ديالها. غير قرب اخويا عثمان باش نبين لهم. كاينه هاد السرتله هي فيها 127 غرام، اللي بغات تخبي فليساتها دايرة 8 المليون، ياك؟ كاين هاد الكل اخويا عثمان كلهم هادو هميزات deuxième. كاين هذا قديم، هذا ها هو كيدير شي 28500 درهم. ها انت اخويا عثمان اللي كيبغي الثقل، اللي بغات pièce هادي بوحده دايرة 32800 درهم. bracelet واعر، كل ذهب، ما فيه لا حجر، ما فيه حتى حاجة. ها انت هادو كلهم كنحسبوهم deuxième، هادو كلهم هادو deuxième. ها وريهم، قرب لهم السلعة، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا ديما مع جولد وداود الهميزات. ها انت ها ال gourmette اخويا عثمان، هادو كلهم ها انت كلهم هادو. ها انت ها النصاص القدام، شوف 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 هاد النصاص، ها انت النصاص القدام، كاينين الصغار وكاينين الكبار، هادو راه التاريخ ديالهم يفوق اكثر من 70 عام، اكثر من 80 عام، ياك؟ ها انت هاد الخاتم تاع هذا قديم تا هو اخويا عثمان. ها انت كاين هذا اخويا عثمان، هاد السلسلة كبيرة royale، الناس اللي كتبغي السلسلة ديال المناسبات royale ثقيلة، هي والعلاقة ديالها دايرة الثمن ديالها اخويا عثمان بشحال؟ 46700 درهم، 4 المليون و134 الف، ولكن ما شاء الله راه ثقيلة. هذه هي الهميزات ديال اليوم، وتبعونا راه كل مرة تنحط لكم بياسات كيكونوا مفاجات ديما عند داود يوميا. مرحبا بكم اخويا عثمان، اللي بغى شي حاجة يجيب البينغا.